تدعى الأطوار المتتابعة من النمو والانقسام التي تحدث للخلية بالدارة الخلوية. تتألف تلك الدارة من طورين متبادلين، هما الطور البيني وطور الانقسام. يستغرق الطور البيني حوالي 90% من زمن الدارة، الذي يختلف من خلية لأخرى. يتضمن الطور البيني 3 فترات: طور النمو الأول G1، وطور التركيب S، وطور النمو الثاني G2. في طور النمو الأول يرتفع معدل الاستقلاب، ويزداد تركيب البروتينات والأنزيمات التي ستحتاجها الخلية في أثناء طور الانقسام، فيزداد حجم الخلية. بينما تتضاعف في طور التركيب S كمية DNA في كل صبغي، مع بقاء عدد الصبغيات والصيغة الصبغية ثابتين، إذ يمتلك كل صبغي في نهاية هذا الدور مجموعتين متطابقتين من DNA. في طور النمو الثاني يزداد مخزون الخلية من ال ATP، وتستكمل نموها قبل الشروع بدخول طور الانقسام. يتكون طور الانقسام M في الانقسام الخيطي، أو ما يدعى بالمتساوي أو الفتيلي، من انقسامين اثنين. انقسام النووي تتتابع فيه 4 أدوار يتم خلالها فصل المادة الوراثية لنسختين متطابقتين. وانقسام سيتوبلازمي تتوزع في أثنائه سيتوبلازم الخلية بين الخليتين المتكونتين، لينتج عن ذلك الانقسام خليتين بنتين جديدتين تحويان نسخة طبق الأصل عن المادة الوراثية للخلية الأصل. يبدأ الانقسام النووي بالدور الطليعي أطول الأدوار ال4، حيث يطرأ على الخلية خلاله نوعان من التبدلات: تبدلات في الهيولة وتبدلات في النواة. ففي الهيولة يتباعد الجسيمان الكوكبيان عن بعضهما، وتمتد بينهما شبكة من الأنيبيبات على شكل خيوط تدعى بالخيوط الواصلة، مشكلة مغزل الانقسام. في أثناء ذلك وداخل النواة يرتزم الكروماتين لتظهر المادة الوراثية على شكل صبغيات، يتكون الواحد منها من صبيغيين أخوين متصلين بالجزء المركزي. يزول الغلاف النووي تدريجيا وتختفي النوية، وفي نهاية هذا الدور تحمل الصبغيات على خيوط المغزل في منطقة تدعى المحرك. يقع المحرك في الجزء المركزي للصبغي، ويرتبط مع خيوط المغزل الحركية التي تعمل على تنظيم الصبغيات وتحريكها في أثناء الانقسام. في الدور الاستوائي تتوضع الصبغيات في منتصف الخلية على اللوحة الاستوائية، وينشطر في نهايته الجزء المركزي لكل صبغي، فيبدأ الدور الثالث دور الهجرة، حيث يقوم المحرك بتفكيك بروتينات الخيوط الحركية، مؤديا لابتعاد كل صبغي عن أخيه وهجرة كل منهما إلى أحد أقطاب الخلية، وبذلك يتم اختزال كمية DNA التي تضاعفت في الطور البيني. تختفي الخيوط الحركية وتتطاول الخيوط الواصلة، فيتطاول المغزل وتستطيل الخلية، معلنة بدء الدور الرابع. فيزول الالتفاف الحلزوني للصبغيات، ويتشكل الغشاء النووي والنوية، ويتزامن ذلك مع الانقسام السيتوبلازمي، فيتشكل انخماص في غشاء الخلية المنقسمة عموديا على المغزل، يتعمق تدريجيا ليفصل الخلية بمكوناتها إلى خليتين بنتين جديدتين تحويان مادة وراثية مطابقة للمادة الوراثية للخلية الأم.